هلال سوداني. 2011 كان يلعب مع المحليين، شحال ماركا من but لتماك 2011؟ est-ce que ماركا زوج ولا ثلاثة ولا خمسة؟ خمسة. sûr؟ sûr، خمسة. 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 ماشي خمسة. سوداني كان هو الهداف تاع الفريق الوطني في هذيك النسخة، ولكن شحال من هدف سجل؟ est-ce que ماركا زوج بيوت ولا ثلاث بيوت ولا اربعة اهداف؟ أربعة. اربعة. أربعة. sûr شغل نطقتها direct. sûr. OK sûr. نعاود لك question واحدة اخرى، زيد نعاونك. النسخة الاولى من هذه البطولة وقتاش داروها، واش من عام؟ كيما هذه 2023 هي النسخة السابعة. النسخة الاولى واش من عام؟ يعني باش ما تروحش ل 1900، في الالفينات. في الألفين. صح، واش من 2000 وشحال؟ 2002. 2011 البطولة الافريقية المحلية. كان هلال سوداني هو الهداف. إيه، كان هلال سوداني. شحال سجل من هدف؟ est-ce que زوج بيوت ولا ثلاث بيوت ولا اربع بيوت؟ في خلال البطولة كاملة. نعم، في 2011. 2011 سجل 40 ثلاث بيوت. البطولة بيوت. كاملة. c'est bon. c'est bon. كاينه سجل ثلاث بيوت. جبتها صحيحه. هاي الحمد لله. ربحت معانا cadeau من عند ماكسويل. الله يبارك، الله يبارك. DZ Match برعاية enfin ماكسويل. يا سيدي كثر خيركم و merci beaucoup. وشنو نشوف ترى شنو؟ كاين مليحة مليحة. هذه بولا. وكاين كاس ثاني. هذا ندير الولد بنتي بعدي بها. هي كثر خير الشركة، وهذا تشجيع للشركة، وحنا نشجعوا الشركة ماكسويل. DZ Match نقول لهم يعطيكم الصحة، وراكم في المستوى العالي، مستوى عالمي، ما كومش على مستوى افريقي، على مستوى اوروبي. الله يبارك، يعني واحد الشباب les journalistes يعطيهم الصحة، top، راكم top modèle نتاع ال journalisme. merci beaucoup. هيا صحة صحة، والله العظيم ça me fait plaisir. ميرسي هيا beaucoup. merci beaucoup.